سلام غزالات. اليوم ان شاء الله غادي نشارك معكم الطريقه ديالي باش تنقي الملوخيه. تناخذ الملحه، تنضيف واحد الكميه اللي تكون معقوله، يعني واحد 2 معالق كبار على الملوخيه ديالي في وسط الميكا فاش شريتها. تنخلطها مزيان. انا راه فايت لي درت هاد العمليه، بديتها هي الاول، وانا نقول علاش ما نشارك معكمش هاد الطريقه هذه. هي فاش نط بديت تنصور في الفيديو، يعني راه حركتها مزيان. من بعد ما تنحركها مزيان في البلاستيكه، غادي ناخذ واحد الشبكه ونغسل الملوخيه ديالي مزيان من ديك الملحه. من بعد ناخذ واحد المنديل نوضعها فوقو ونشفها. ضروري ما نشفها باش مني نقطعها ما تطلق ليا دوك الخيوط ديالها. هنايا من بعد ما نشفتها مزيان كيف ما شفتوا، هنايا راه تتبان لكم الملوخيه ديالنا ملسه، ما فيهاش داك السكر الرقيق اللي تيكون فيها. وهاني تنقطع هنايا قدامكم، ملي تنقطع راه ما تيكونوش الخيوط، يعني الملوخيه ديالي واخا تنوصلها للماء وتنغسلها راه غير تنشفها صافي وترجع عندي عاديه. تنقطع الخيوط ديالها ما تطلقهمش ليا. هاد الطريقه هادي تتكون سهله وسريعه. ندوز للطاجين ديالي. استعملت 2 بصلات متوسطين، نقطعوا اللحمات اللي عندنا ونضع الملوخيه ديالي من الفوق. غادي ناخذ واحد راس ديال المطيشه نقطعو طريفات، واحد 2 معالق كبار ديال القزبر ومعدنوس، حتى هما غادي نوضعوه هنا في الملوخيه. تنكثر القزبر والمعدنوس تعطيها واحد الطيبه تتكون زوينه. غنوضع المصير ديالي 2 وريقات ديال سيدنا موسى وطلع طريه. بالنسبه للملحه ما نكثروش، نديروه بحساب راه نقينا بها الملوخيه. هذا المصير عندنا تيكون مالح. بالنسبه للعطريه عندي الابزار، الخرقوم، ثومه بودره، قزبر يابس، كمون، الملح، سكينجبير، 4 الفصوص ديال الثومه. هنا بالنسبه للثومه بودره اختياري، كاينه ما كايناش راه ماشي مشكل، ما تتشكل حتى شي فرق. انايا عندي استعملتها. غادي نخلط القوام ديالي من بعد ما نكون وضعت الثومه هي الاولى ونوضعها فوق الطاجين. هنايا استعملت نص كاس ديال زيت الزيتون. زيت الزيتون عندي كانت بالمرجان ديالها، صفيت زيت الزيتون وخليت المرجان من بعد. ناخذ الطاجين ديالي يطيب. هنا الطاجين ضروري نوضعوا عليه واحد القلعه ديال الحديد باش ما يتشقش لينا. غنزيد عليه 2 كيسان ديال الماء. في هاد 2 كيسان ديال الماء غادي يطيب لينا الطاجين ديالنا. وهنايا تندير واحد الحيله اللي تتخلي اللحم ديالي يطيب دغيا. الطاجين ما تنغطيش بالغطا ديالو، تندير ليه السلوفان. ملي تندير ليه السلوفان تنخليه يطيب في دوك 2 كيسان ديال الماء. هنا من بعد ما طاب لينا الطاجين ديالنا غادي نتيستي معكم اللحم كيفاش نو تيطيب. ما تياخذ لياش وقت بزاف، دغيا تيطيب لينا نص ساعه والطاجين ديالنا وجد. اللحمه هي كيف ما شفتوا طايبه. نتمنى ان شاء الله يعجبكم الفيديو. ما تنساوش لايك وشير وسبسكرايب. اللي ما مشتركاش في القناه تشترك في القناه وتفعل زر الجرس باش يوصلها كل جديد ولا فيديو قادم ان شاء الله.